السلام عليكم. النهاردة مكملين في بايثون، وهنتكلم عن حاجة مهمة جدا بنستخدمها كتير واحنا بنكتب strings، وهي ال escape characters. يعني ايه؟ يعني زي نكتب رموز خاصة جوه النص، زي مثلا الكوتس او ننزل سطر جديد او نعمل مسافات. حاجات صغيرة بس بتفرق جدا في الكود. تعالوا مثلا نكتب متغير اسمه باراجراف، وهنحط جواه مثلا hi my name is، وعايزة كمان اكتب كلمة بسملة جوه الدبل كوتس. لقوا ان بايثون هيديكم ايرور كده. ليه؟ لان بايثون بيقرأ الدبل كوتس كأنه بداية او نهاية النص. هنا هو شايف ان النص ده انتهى قبل كلمة بسملة، وده غلط. يعني هاي ماي نيم از، هو فاكر النص انتهى هنا، وبعدين يشوف دبل كوتس تانية وفيها بسملة، كود غريب برا النص. عشان كده بيقول ايرور. علشان نقدر نحط الكودز جوه النص بنستخدم الباك سلاش قبل الكود اللي جوه النص، زي كده. هنا معناها دي مش نهاية النص، دي بس علامة اقتباس جوه النص. الباك سلاش الاول ده قبل كلمة بسملة معناه اننا عايزين نحط علامة دبل كوتس جوه النص من غير ما بايثون يظن ان النص ده انتهى. وبعدين كلمة بسملة هي النص اللي احنا عايزينه يطلع. بعد كلمة بسملة عندنا باك سلاش تاني بعد النص، ده برضو بيقول بايثون خلاص دي كانت علامة اقتباس جوه النص مش نهاية النص. معنى تاني الباك سلاش قبل وبعد الدبل كوتس جوه النص هي اللي بتخلي علامات الاقتباس دي جزء من النص مش نهاية النص. وممكن بدل ما نكتب الدبل كوتس نكتب السنجل كوت. نعمل بقى متغير جديد اسمه ايميل، ونخزن فيه نص طويل على كذا سطر. هنكتب اول جزء من النص بين دبل كوت، هنكتب مثلا دير بسملة. لاحظتوا ان الباك سلاش في الاخر ده بيقول لبايثون ان النص ده لسه مكمل في السطر اللي بعده، يعني هيتجمع كله في نص واحد. نكتب مثلا في السطر اللي بعده اي حاجة ان. بعد كده نعمل انتر، هيتكرر تلقائي وهيعمل دبل كوتس كده واحدة ويعمل باك سلاش. بعد كده ننزل للسطر التاني ونكتب اي حاجة، واخيرا نضيف للسطر التاني كده حرف البي. لما حطينا الباك سلاش في اخر السطر قبل ما نكمل السطر اللي بعده، بايثون بيقرأها كأنها نفس السطر. يعني الباك سلاش هنا بيقول السطر ده لسه مكمل في السطر اللي بعده. بعدين كل الكلام اللي جوه الدبل كوتس هنا بيتجمع كله في نص واحد من غير مسافات او سطور جديدة، الا لو كتبنا سلاش ان اللي هي نيو لاين، ولسه هنعرفها دلوقتي مع بعض. يعني لو كتبنا نص طويل على كذا سطر في الكود باستخدام الباك سلاش، في اخر كل سطر بايثون هيجمع كل الكلام ده في نص واحد. هنا بقى انا عملت متغير اسمه ايميل وحطيت جواه النص ده هاي، بعد كده كوما وكتبت سلاش ان هاي. لكن خدوا بالكم من السلاش ان ده باك سلاش ان دي اسكيب كاركتر، بيقول لبايثون ابدأ سطر جديد هنا. يعني حتى لو كتبنا كل الكلام في دبل كوتس في سطر واحد، لما نطبع النص بايثون هينزل السطر ده بعد الباك سلاش ان. فين طبع هاي في سطر واللي بعدها طبع هاي في سطر تاني. حذفنا الباك سلاش ان هتلاقيه طبع كلهم في سطر واحد. باك سلاش ان اختصارها نيو لاين. تعالوا كده مثلا نعمل متغير اسمه str. لو عايزين نكتب باك سلاش جوه النص لازم نستخدمه مرتين بالشكل ده. لو كتبناها بس مرة واحدة بايثون هيفكر انها سكيب كاركتر ويدي ايرور. والباك سلاش تي معناها تاب، بتضيف مسافة تاب للنص، مفيد لتنظيم الكلام. الباك سلاش ار اللي هي carriage return بيحرك الكارسر لبداية السطر، وده نادر الاستخدام لكن موجود. باك سلاش بي اللي هي باك سبيس بيمسح حرف قبلها. يعني كل اسكيب كاركتر ليه وظيفة خاصة، مسافة، سطر جديد، مسح حرف، او حتى كتابة باك سلاش نفسه. وكده نكون خلصنا. اتمنى تكونوا استفدتم كتير، واشوفكم في فيديو جاي ان شاء الله. سلام.